صباح الخير. شوفوا هذاك الشيء اللي داروا المشاهير المغرب كامل، داكشي اللي داروه المشاهير المغرب كامل حطوه هنا، واللي دارتو ميس دعاء حطوه هنا، فهمتوا؟ هكذا وهكذا. علاش هكذا؟ لان داكشي اللي دارت ميس دعاء ثقيل، وداكشي اللي داروه البقية ديال الشياطه ديال المشاهير المغرب هنا. شفتوا الفرق؟ شوف الميزان غادي وكيتقال، ويا غادي كيخفف. تبارك الله عليها. الصراحة اول حاجة عجبتني ما عرضتش على المشوهين ديال المغرب، هادي برافو. هنايا انتيا ميس دعاء، هنايا عرفتي بانك انت دماغ وعقل نقي، انك ما جبتيش الشياطه ديال المغرب، فهنا برافو ليك، هنا برافو ليك. هذه الاولى. ثاني حاجة، داكشي اللي الناس كاملين هاو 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 كي الكلاب كينبحوا شي هنا شي لي شي لي، هي درتو لكم كله في نهار واحد. تخيلوا معايا جمعت لكم الزليج المغربي.